المكانس الكهرباء أنواعها كتير. في مكنسة بتنظف الأرضيات أو السجاد من التراب، وفي مكنسة بتغسل السجاد، وفي مكنسة بتجفف الأرضيات. بس احنا النهارده في الفاست ريبورت معانا مكنسة بيسل كروس ويف اللي جمعت التلاتة في واحد. المكنسة قدرتها 560 واط، يعني مكنسة موفرة جدا للكهرباء، لأن أقل مكنسة كهرباء النهاردة في السوق مش أقل من 1500 واط. المكنسة بيجي معاها تانك المية التنظيف أو بيسميه كلير ووتر تانك، ده سعته 8/10 لتر. المكنسة بيجي معاها تانك تاني لتخزين الأتربة أو السوائل اللي تسحبها المكنسة، ده بيبقى اسمه الويست تانك، وده سعته 6/10 لتر. بيجي معاها فرشة لتنظيف الأرضيات المختلفة، سواء كانت سيراميك، باركيه، سجاد، وكت. وبيجي معاها سائل تنظيف للأرضيات المختلفة. المكنسة استخدامها سهل جدا. كل اللي بنعمله إن احنا بنفك تانك المية ونضيف مية دافية من الحنفية، ونضيف معاها سائل التنظيف، ونركب التانك تاني، ونشغل المكنسة، ونختار وضع إذا كنا هنغسل الأرضيات أو هنغسل سجاد أو هنشفط التراب. أنصح الناس اللي بتفكر تشتري المكنسة إنها ما تختارش الأوبشن الوش مود من أول مرة. لا، الأول ابدأ إن أنت تشفط الأرضيات، بعد كده تفضي التانك من الأتربة، وبعد كده تختار الوش مود. لأن الأتربة لما بتتجمع مع المية في الويست تانك بيبقى التانك صعب تنظيفه. أرشح المكنسة للناس اللي بتفضل تعمل كذا حاجة بجهاز واحد، أو الأسرة اللي عندها أطفال صغيرة وممكن توقع أي حاجة على الأرض أو على السجاد وأنت عايز تلحق تنظفها بسرعة. بصراحة المكنسة عملية جدا في الحاجات دي. المكنسة فيها شوية عيوب بصراحة، يعني الفرشة الأمامية بتاعتها حجمها كبير، صعب إنها توصل للأماكن الضيقة أو تنظف بيها في الأركان. يعني يفضل إن يبقى عندك مكنسة تانية بسيطة أو عملية شوية تقدر تعمل بيها الحاجات دي. في لينك هيظهر على يمين الشاشة من فوق عن مكنسة هوفر هاند فري. المكنسة عملية جدا في تنظيف الأماكن الضيقة والأركان. المكنسة برضو وزنها 5 كيلو من غير تانك المية، يعني بعد 10 دقايق أو ربع ساعة من الشغل بيها ممكن تحس إنك بذلت مجهود. المكنسة سعرها غالي مش رخيص، بس بصراحة إمكانياتها ممتازة. شكرا للمتابعة، ولو عجبك الفيديو اعمل لايك، ما تنساش تعمل سبسكرايب عشان يوصلك كل ما هو جديد على الفاست ريبورت.